السلام عليكم، كي راكم دايرين احبابنا غاية؟ نهاركم مبروك، ربي يحفظ الجميع ان شاء الله. اليوم رانا رايحين ليدن نقادو شوية شي صوالح، حاجة خفيفة ماشي l'essentiel. نهاركم مبروك، ربي يحفظكم. انا غادي نقاري غير ليا باش مقرقش راسي، شوف بلاصة هنايا ونقاري c'est tout. هذا شوشي الصغار يبغوه بزاف، c'est ça الدنيا تموت على هذا. هي أزمة هذا اليايوت تبغيه خلطوا لها. هذا تاني bouteille الزوجة تاني درت وحدة كيف كيفنا، خلط la couleur تاع dessert 3 اورو 11 سنتيم. واحد من هذا تاني يتكل بزاف في الدار، يايو تاع ال flan هذا ندو تاني منه ديال 1.44 اورو. ندو هذا تاني الفرماج، ندو زوج بيضين يدير 79 سنتيم، زوج بيضين هيا وزوج من الحمرين. 2 اورو، 2 اورو. راه دروك خاصني compote، ال compote خاصني دروك نروح نشري على الكومبوت، خاطر الكومبوت تبغيه اسماء بزاف، هذا يبغوا ياكلوا بزاف الصغار. الكومبوت يبغوه بزاف، اسماء تموت عليه. pardon هذا 2.31 اورو. تعال ندو ثلاثة باش ما نبداش رايح وجاي هكا. 3 حلويات c'est tout، الحلويات هادو كاع حلويات. هنايا كوروار تاع الشيكولا اللي يصنعوا la taille. La taille كوروار تاع الدهان. crevettes laisse tomber حنا نشريها من الحوانيت normal. رانا خارجين، كملنا كلش، رانا خارجين. On est là. مازال راهي الشتا الله يبارك. انا في Aldi تاع لوس comme l'habitude، والشتا راهي تصب عاد déjà. دروك نروح ل l'auto. الله الشتا راهي كاينه sans pitié، النور راهي تصب من اللي كنا في بروكسل راهي تصب الشتا. نشوري للدار قضية صوالح اللي كانوا خاصيني، نمشيو للدار. الشتا كيما راكم تشوفوا الشتا ما شاء الله راهي sans pitié، هاي في سيمانه كل يوم تردخ. حبيبي هيا خرج ما تقعدليش هنا عام. قال لك فتحوا الحدود على Algérie، الله يبارك ما شاء الله. Le problème كاين plein de monde. هيا وزيد قال لك فوت. Mais problème كاين plein de monde و chaque jour خمسة تاع الطيارات يدخلوا l'Algérie partout في ال monde. ايوا الحل تاعها ما على بالناش كاع كي داير والله. اي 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 اي، خلوها على ربي. اللي وج هنا رانا في لوس. لوس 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 سي لوس سي لوس سي لوس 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 لوس. حبابي وغاشينا، ماذا بيكم لايكو وبارطاجو بارطاجو sans pitié مع حبابكم. ها ال partage اخويا، دعموا خوكم شوية، دعموا. وال j'aime ما تنساوش كاع، هاك تشوف الفيديو ما خسرت والو، اضرك على ال j'aime ودير اضرك على الجرس ويوصلك الجديد وتشوف حياة الغربة كي دايرة. والحمد لله ونشاركوا معاكم كلش. هيا شحال صامتي les feux rouges، كل قنتو دوره كاين feu rouge. هيا vert روح خويا. برام برام وهنايا تاني feu rouge، كثروا علينا غير الفيروجات هنا والله. وهبابا وهبابا، هيا روح شحال، روح اصاحبي. بزاف راهم يرسلوا لي في ال commentaires في la chaîne YouTube تاع Vive la liberté، يرسلوا لي les commentaires دير لنا هذاك ال sujet تاع الزواج. يا خويا ال sujet تاع الزواج كيفاش هذا؟ انا ما عنديش معاه انا هذا ال sujet تاع الزواج. قال لك باللي دير لنا ال live في اليوتيوب ايوا وطلع لنا الناس اللي بغات تزوج، لا من المغرب لا من الماروك l'Algérie، تونس، l'Europe générale، لا من الراجل ولا من المراة. بصح انا ما نبغيش هاد الزعاقه، كان اللي يقصروا كان اللي يضحكوا كان اللي يزعقوا. انا هادوك الصوالح الا كان صوالح sérieux ما كانش مشكل، بصح الا كان يزعقوا على الناس laisse tomber. ماناش من هادوك الناس اللي نزعقوا. حاجة sérieux oui ماذا بينا، حاجة تاع حلال وكلشي ça fait plaisir. الا كان يتزوج بها ويدي الخواعط وغدوه يضربها بركله ونعشو في المشاكل laisse tomber. يخلي la chaîne YouTube كيما هكا مع الناس الغربة والحراقه والعيشه تاع l'Europe ونديكوفرو كلش ورانا عايشين في رحبه، ما كان les problèmes ما كان المشاكل كيما هكا bien. للدار هاي يا خويا ال feu rouge راه vert. برام برام بام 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 برام برام بام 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 بام. هيا تعيدوا بالصحة والراحة ان شاء الله. العيد ويجي ان شاء الله العيد الكبير. العيد الكبير ما عاد نعيدو هنايا في ليل ولا نعيدو في البلاد، عالم الله. احنا ماذا بينا نعيدو مع الشوابين ومع احبابنا ومع والدينا ومع خوتنا ومع mais je vois c'est très compliqué خاطش هيا روح OK les rouges. خاطش اللي قالوا باللي غادي يحلوا bon الشهر داخل le premier، mais le problème خمس طيارات اصاحبي، 5 avions chaque jour يدخلوا partout من ال monde، هذا هو ال problème. وثلاثة تاع les aéroports اللي حالين برك، Alger، Oran، قسنطينه، ما غاديش يكفي، محالة. كاين plein de monde الله يبارك، les Algériens راهم partout، plein des Algériens، كندا، امريكان، Australie، l'Europe، y a partout. Je vois que la France تاع شحال فيها les Algériens الله يبارك. En plus ailleurs, ouf. C'est ça le problème. En plus رانا شارين ال billet رانا شارينه، رانا في من بدات الكورونا. La compagnie Air Algérie رسلوا لي ايميل قال لك بلي ما ريبورسوش l'argent. Votre billet valable jusqu'à 2021. On verra. حنا déjà عندنا ال billet. دروك الا ما زادوش قلبونا وقال لك زيد. هادي sûr certain. خاطش les billets تاع l'Algérie تحسب راك رايح من ليل لاسترالي. Ça coûte trop cher واش بزاف اصاحبي. روح اخي روح، باغي تدخل Aldi الماكدو تاكله، روح نصحتك روح. دروك وصلت ال quartier تاعي، ماشي تاعي تاعنا تاع tout le monde. L'école دنيا تقرا فيه هنايا. ما كانش لولاس. وين نقاري بان نقاري هنايا، c'est tout، parce que y a pas de place l'autre côté et je vois la police là-bas tout le temps. Cette quartier y a tout le temps la police. واش يعيشوا معانا هادو؟ راهم يبلعوا في دوك السكانيه اللي يرحلوا هما ليهم، خاطش هذا ال quartier غادي يهدموه وراهم كاع les hommes famille يدبروا لهم les appartements، لي بغا maison، لي بغا هذيك. Pour le moment راهم كاع يستناو. هيا دوك les appartements اللي ديميناجو الناس اللي رحلوهم وكلشي راهم يبلعوا لهم بالحديد باش ما يدخلوش الناس يسكنوا فيهم. راهم يبلعوا لهم les appartements هادوك اللي خرجوهم ورحلوهم، يبلعوا لهم كاع الديار بالحديد blindé. عارفين بلي لو كان يخلو غير الباب هذاك normal يطردقوه ويدخلوا فيه les hommes famille ولا يدخلوا فيه les célibataires، الناس اللي ما عندهاش كوارط مساكين وكلشي. Alors هما ضربوا حسابهم، راهم يبلعوا فيهم. ايا وراهم يرحلوا بشوية بشويه، كي يرحلوهم كاع complet alors تما يبداو يهدموا. L'essentiel ربي يحفظكم ان شاء الله ونخليكم على خير. دروك غادي ندخل لداري. وما تنساوش وما تنساوش وما تنساوش، كاع اللي راه يشوف فيا وراهم abonnés مرحبا به وربي يحفظكم ان شاء الله، واللي ما راهش abonné مرحبا به ثاني. وما تنساوش بارطاجيو sans pitié الله يحفظكم، وكثرونا ال j'aime وماذا بكم وشاركونا، ورانا في هذه الدنيا كاع حباب، وربي يحفظكم وخليكم على خير. الله يحفظكم.